السلام عليكم البنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو يلقاكم في صحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بنشارك معكم هذه الوصفه اللي فعاله جدا بالنسبه للكحبه او السعال. كما تشوفوا معي هنا عندي شريحه بلديه وعندي الثومه اللي قطعتها على هذا الشكل هذا رقيقه. كما تشوفوا معايا غادي ناخذ الشريحه. هنا الشريحه عندي بلديه غسلتها واستقطرتها صافي، ودابا غادي كما تشوفوا معايا غادي نفتحوا الثومه على هذا الشكل هذا غير شويه، ردوا البال مع الموس صافي. وكنعمروا هاد الشريحه هذه بعد ما كنحلوا على هذا الشكل، كنعمروها بديك الثومه اللي قطعنا طريفات رقيقه كما كتشوفوا. على الشكل هذا صافي. كناخذوا كسكاس ديال الكوكوط اللي غادي نبخروها فيه، كنبداو نحطو داك الكميه اللي عندنا، كنبداو نحطو نعمرو نحطو. هاد الوصفه البنات فعاله جدا بالنسبه للكحبه، راه زوينه بزاف صراحه. كتنفع انا، هي اللي نفعتني انا وبنتي، يعني حتى الوليدات الصغار غادي تعجبهم، لان ديك الشريحه كتكون حلوه، يعني ما كيبقاش داك المذاق ديال الثومه لانه فاش كتبخر ما كيبقاش داك المذاق ديال الثومه مجهد صافي. الصراحه نفعتني في بنتي كلاتها، غير نهار واحد صافي الغد لي صبحات بخير. كانت فيها الكحبه وهي بنيه صغيره، يعني عندها عامين صافي. كتبقاي تعطي تاكلي ولا تعطي لوليداتك اللي ضربهم من البرد هكا حبه ولا جوج قبل الفطور ومنين تبغي تنعس صافي. بعد ما عمرت ديك الشريحه ديالي هنا درتها في الكوكوط، في كاسكاز درتها في كاسكاز ديال الكوكوط، حطيتها في الكوكوط درت فيها شويه الماء صافي ودرتها كتبخر. سديت على الكوكوط دغيا شي نص ساعه وتبخرات. هانتوما هي بعد ما تبخرات كما كتشوفوا لها هذا الشكل هذا صافي. هنا عندنا زيت البلديه صافي، ديروها نتوما في قرعه ديال الزاج، عاد خويو عليها الزيت البلديه. انا هنا درتها في الطبسيل خويت عليها، نسيت يعني كان نديرها في قرعه ديال الزاج ونخوي عليها الزيت في القرعه صافي. تبقاي كل صباح تاخدي وحيده ولا جوج على الريق، ملي تبغي تنعسي كذلك وتعطي حتى لوليداتك صافي. البنات كنتمنى ان شاء الله هذه هي الوصفه ديال اليوم اللي مفيده جدا، كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتفيدكم. واللي مازال ما اشترك في القناه يشترك وخليوا لي لايك وتعليق زوين، وشكرا لحسن المتابعه. تبقوا على خير، الى فيديو قادم ان شاء الله.